اول حاجة، الفنانة دي انا ما غلطت عليها في حاجة، ما غلطت عليها في حاجة. الفنانة دي فنانة تافهة، هي ذاتها راقصه، يعني راقصه استعراضيه، ما فنانة لا حاجة. مرة كبيرة ما محترمه، قليلة الادب. يعني انا اسالك الله، انا اساله مثلا قال لي لو ولدها انا عاين للناس في وشوشهم كيف؟ لو اخوها انا عاين للرجال كيف؟ لو ابوها انا مثلا اقول انا ابو الفنانة دي كيف؟ لو جاره، انا لو جاره برحل بخليها، والله العظيم. كويس، سفيها الان على كلام بتاع قحاطه شالته متبنيه لها، لازم تقيف. وانت او كفانا حرب، هو انت شعر بالحرب؟ انت قاعدة في معسكر بتاع نازحين، انت ما قاعدة تخجي وقاعدة تجقلبي وتقلبي وتهزي وما خليتي حاجة، شغالة بتهزي هز الهز. بتين وقفتي؟ بتين وقفتي؟ حتى لو نايمة احتمال تكوني قاعد تجقلبي. كويس، تجي تشبكينا ما عارف لازم تقيف وتستفز في الناس بالبوستات دي. مرة ما محترمه يا زول، مرة قلة ادب، لا احترمت سنها. بعدين هي ذات المرة دي كبيرة يا زول، يعني احنا من قمنا لقيناها، انا والله العظيم من قمت لقيت المرة دي بتغني. مرة كبيرة ما محترمه، الناس ذاتهم يعني سبحان الله. يعني انا والله حزنت لما لقيت انه زول لك مطلع فيديو بيتكلم عن منطقة معينة كده فيها وقليلة ادب، قليلة ادب، مرة ما محترمه. شبكانه كفانا هرب، انت كفاكي جقلبه، كفاكي وساخة، كفاكي غزارة، كفاكي قلة ادب، كفاكي انحطاط. شنو يعني؟ فنان، ارجع لربك يا اخي. شابكان لك ما عارف بشيلوا في بخفضوا في حسناتي وبزيدوا في اقصد بخفضوا في ذنوبي وبزيدوا في حسناتي، ومنزلة لها صوره بفستان وذات ده قميص نوم، شباكه فاتح. شوف المرة اللي بتخجل قلتها دي ما متربية، شباكه فاتح، هذا جسمها الوسخة الرخيصة، تربية الرخص، ده جسمها. تتكلم عن الحسنات يا اخي، انت حفلاتك دي يا اخي، انت المرة دي واعية؟ هي واعية؟ ما واعية، اقسم بالله راسك ما فيك. انت محتاجة رقية والله العظيم. احترم نفسك يا زولة. شبكانة ما عارف لازم تقيف وانت حاسبها تخجي وتقل في، وعارفة يعني انت الان سوقك ماشي بشنو يعني. شابكة الناس نفخ في وما في حاجة طبيعية، كله ما يا ريته لو جدجد، كله منجد، كله منجد، ما في حاجة جدجد اقسم بالله العظيم فيك يا الراقصة. انا ما بقول لك فنانة، انت راقصة لانك تافهة ومنحطة وقلة ادب وتربية وسخة. نحلف بالله العظيم تربية وسخة، مستحيل والله تكوني طالعة من بيت محترم. وانا والله العظيم ما عارف، والله رسالتي لكم، ها كان ولدك ديوس، كان ابوك ديوس، كان اخوك ديوس، كان عندك قريبك ساي بيعرفك ديوس. كويس، مفروض يمسكك يا اخي، تحترم نفسك. هسه على الاقل انا لو جارك اجي ماشي في الشارع كده يقولوا يا اخي ده جار الرقاصه دي، مصيبة. لو ولدك ده ما بقدر برفع عيني في عين راجل. ده كله عشان شنو يعني؟ عشان القروش؟ يختص فيك وتص في قروشك، همك بطنك بس يا هو تنفق الحتة المعروفة دي. مرقة هذا مطلوقه ساكت والله ما متربيه، اقسم بالله. ليش ما ريحه التربية؟ واطي رخيصة، شبكانه ما اعرف كفانا، انا اقول لك كفانا علا وكفانا قلة ادب.